اكيد تعرفون واحد مباقي الواتساب ماله من قبل، صح؟ من صدقك؟ يعني معقوله ما تعرف احد؟ يا اخي والله محظوظ انت، لازم تعرفني على الاوادم. المشكله ان الواتساب وايد يصير له هاك، زين؟ بس على العموم في هاي الفيديو ان شاء الله بنتكلم بالضبط شلون يصير هاك حق الواتساب، وبنتعلم شلون نقدر نحمي نفسنا من A to Z. فحياكم معنا. حق اللي ما قد مره شافني، اسمي امين التاجر، انا خبير في الامن السيبراني والذكاء الاصطناعي. حاليا جوجل ديفلوبر اكسبرت مع جوجل، معناته ان جوجل يسوون مقابلات معك ويتاكدون ان انت صدق تعرف شو تسوي في مجال الذكاء الاصطناعي. حاليا الرئيس التنفيذي حق شركه انفينيت وير، شركه ذكاء اصطناعي. من الكلاينتس اللي عندنا ارامكو السعوديه، وعندنا الكثير من الشركات مال الاتصالات، وحتى حكومه البحرين. في 2009 في اثنين كانوا يشتغلون في ياهو، يشتغلوا على برنامج اللي الحين تعرفونه باسم واتساب. من كثر ما كبر البرنامج وصار حده مشهور، في سنه 2014 جات لهم فيسبوك وقالت لهم انا ابي اشتري البرنامج. تتوقعون كم شروا؟ فيسبوك شرت برنامج واتساب بسعر 19 مليار دولار. مليار، ما نتكلم عن مليون، نتكلم عن مليار. على طاري البيزات، ما اريد مارك تقدر تسلفني، ترى ابني بيت والله. في شغلتين وايد مهمين في عالم السكيورتي لازم نفهمهم بالضبط، لان هم الاساس حق السكيورتي مال الواتساب. بس عشان نفهم هالشغلتين اللي يكملون بعض، خلوني اقول لكم قصه. تخيلوا ان امين يبي يطرش مسج حق رفيجه براء. امين ان يكتب المسج حق براء، تكون المسج اوريدي مشفره على التليفون. ايش معناته؟ معناته لو التليفون مالك احد يخترقه ويسوي روحه ذكي، لان يحاول يبطل المسجات مالتك اللي على الجهاز نفسه، ما بيقدر. ليش؟ لان هاي الملفات تكون مشفره بباسورد جدا جدا صعب، ما حد يقدر يكسرها الا اذا كان عنده قوه مالت كمبيوتر، قوه جدا جدا كبيره، مثلا لو كان يملك في الكلاود مالت جوجل فرضا. انزين، بالنسبه حق الموضوع الثاني اللي هو الانكربشن ان ترانزيت، شنو المغزى منه؟ المغزى منه لان المسج تطلع من التليفون مالي تروح حق التليفون مال براء اوريدي وهي في السماء تكون مشفره. فايش معناته؟ معناته شركات الاتصالات والاشخاص اللي في النص، فرضا انت مثلا رايح بابليك واي فاي في كوفي شوب او شيء، هاي الداتا وهي قاعد تطلع من تليفونك تروح للتليفون الثاني اوريدي تكون مشفره، فمعناته ما حد يقدر يشوفها، وهذه اهم فكره. بالخصوص اذا نتكلم عن البابليك واي فاي مثلا داخل المطاعم، داخل المطار، وهذه اكثر المحلات اللي يصير فيها الهاكينج حق الاوادم اللي ما كانوا يدرون. في نوعين من الهجمات نبي نتعرف عليهم. النوع الاول اللي يسمونه الهجمات اللي لها علاقه بالخواص البشريه، وعندنا النوع الثاني اللي يستهدف الانظمه مالت الكمبيوتر. طبعا اذا بنتكلم عن موضوع المشاكل البشريه، كل واحد يدري ان في عندنا اكيد واحد من الاوادم اللي ما يدري شلون يتعامل مع التلفون، ينقص عليه بسرعه. في عندي واحد من ربعي اللي يشتغلون في السعوديه، قدروا الاوادم يبوقون الواتساب ماله حق 15 دقيقه بس. متخيلين انتم 15 دقيقه؟ تعرفون حجم المشاكل اللي سببها حق الريال هاي الموضوع؟ خرب عليه علاقاته ويا زملائه في العمل، احتاج وقت وايد طويل عشان يقدر يرد الاكونت ماله. فلازم ما نستسهل في هاي الموضوع. الموضوع يعتبر وايد سيريس، لان عادي بغلطه بسيطه تخرب على روحك وايد، سبيشلي اذا انت في مجال البزنس. غير ذي، وايد اوادم شو يصيدهم اللي يخليهم يصيرون في هاي المشكله؟ دائما يتوقعون ان البشر بسيطين، ودائما يقصدون يعني خلينا نقول قلوبهم بيضة. فوايد اوادم عاده يتصلون حق بعض يقول لهم اوه ترى الاس ام اس مالتي ياتك تقدر ترش لي اياها. هذه خلل يعتبر وايد عود. ليش؟ لان معظم الوقت اللي يبي يقص عليك، يبي يبوق اكونتك، يركب الواتساب على التليفون ماله وتي الاس ام اس حق التليفون مالك على اساس ان انت اللي تملك الرقم في الواقع. فاذا تعطي الريال او البنيه في هاي الوضع، طبعا في اكيد وايد هاكرز من النسوان، بس اذا تعطيه الرقم اللي وصل لك على التليفون، يقدر يثبت حق فيسبوك او واتساب في هذه الوضعيه انه هو المالك الحقيقي حق رقم التليفون. فانت قاعد تعطي كل الوسائل انه هو يقدر يبوق اكونتك، وهذه اكبر عمليه اللي تسبب حق الاوادم انه تنباق اكونتاتهم. فدائما اذا جات لكم الاس ام اس لازم تتاكد من وين ياتك، ولا تعطي الاس ام اس حق اي احد ابدا. ما دام احنا قاعد نتكلم عن موضوع السيم كارد او الارقام مالتنا اللي اوريدي مربوطه بالسيم كارد، اذا واحد باق تليفونك واوريدي السيم كارد مالتك ما عليها بين كود، واحنا خلينا نتكلم عن الواقع، من يحط بين كود هالايام على السيم كارد مالته؟ اذا قدر واحد يبوق السيم كارد مالتك، يقدر يحسس شركه اتصالات انه هو انت،
وبالتالي يقدر شو يسوي؟ يقدر يركب الواتساب مره ثانيه وبيصير كأنه هو المالك الرسمي حق حساب الواتساب ماله. اذا نتكلم عن المشاكل الثانيه اللي لها علاقه بالاخطاء اللي موجوده في الانظمه، فنقدر نبدي ولا نقدر حتى نخلص. ليش؟ لان الانظمه بحد ذاتها على ان فيها فيتشرز وايد، يحتمل بشكل جدا كبير نصير فيها مشاكل في موضوع الحمايه. سيستمز مثل فيسبوك، سيستمز مثل تويتر، نقدر نخلي لسته ابدا ما تخلص. وعلى ذي الطاري واتساب مو شيء ثاني، الواتساب نظام في النهايه يصير ينباق، يصير عنده مشاكل. فعشان تعرفون وين وصلنا، في شركه معروفه اسمها NSO في 2019 شنو سوت؟ قدرت تحصل ثغره جدا كبيره على الواتساب وباقت اكونتات اكثر من 1400 شخص على 20 دوله حول العالم. وبعدين يوم درت واتساب رفعت قضيه على هذه الشركه. فابيكم تعرفون ان حتى الانظمه نفسها يحتمل يكون فيها مشاكل. طبعا اذا بغينا نتكلم شلون نحمي نفسنا، في وايد طرق، بس اهم شيء تتذكرونه ان ابدا لا تعطون معلومات حق احد ما تعرفونه. حتى على طاري الاس ام اس، اذا تقرون الموقع مال الواتساب، واتساب بنفسهم قاعدين يقولون حتى لو والدتك تسالك عن هذه الشغله لا تعطيها الكود ابدا. طبعا سامحيني يمها بس هاي الواقع. لكن صدق ال 2FA في شغله يسمونها 2 Factor Authentication لازم تتذكرونها. عاده اللي يركبون الواتساب اكونت مالهم يقدرون يسوون شغله يسمونها 2 Factor Authentication، واللي هي ان انت قاعد تحط كود اضافي على البرنامج مالك وتركب الايميل مالك، على اساس ان اي حزه ينباق الاكونت مالك تقدر تكلم واتساب تعطيهم الرقم السري اللي ما حد يدري عنه ويشيكون وياك على الايميل عشان يحاولون يردون لك الاكونت مالك. طبعا هذا شيء طيب وجدا جميل. غير ذي، اذا كنت تسوي باك ابس على الواتساب، عاده الواتساب يسيب الباك ابس ماله في وين؟ على الجيميل، والجيميل موضوعه نفس موضوع الواتساب بالضبط. فاذا انت كنت مو مركب 2 Factor Authentication اللي هو الكود الاضافي اللي تكلمنا عليه في الجيميل مالك، بتنحط في موضوع جدا صعب، لان الهاكر عادي انه يسوي هاك حق الجيميل مالك ويوصل حق المسجات من بدل ما يبوق الواتساب مالك. لو بدي اتحكى ما بخلص عن موضوع الابديت. رجاء دائما سووا ابديت حق تلفوناتكم. كل البرامج اللي عندكم لازم تسوون لها ابديت. ليش؟ لان الهاكر اللي بيه مو بالتحديد بيسوي هاك حق الواتساب، عادي يسوي هاك حق برامج ثانيه وعن طريقه يدش الواتساب مالك. فعرفتوا؟ رجاء ابديت. مثل ما شفتوا القناه مالتنا فيها مواضيع لها علاقه بالتكنولوجيا، بنتكلم عن الذكاء الاصطناعي، الامن السيبراني، وحق الاوادم اللي يحبون البيتكوين حتى بنتكلم عن البلوك تشين. صح، على طاري البلوك تشين، براء طرش لي عالي اخوي من زمان وعدني انت. بس صدق ابيكم تسوون لايك، ابيكم تسوون سبسكرايب، واذا لكم بعد مزاج حق المحتوى تشوفونه سووا انيبل حق النوتيفيكيشن. تقريبا كل اسبوع ان شاء الله بيكون عندنا فيديو جديد.